جين جيان، عيد مبارك. لوين رايحين؟ ها؟ لوين رايحة انتي؟ جان، لوين رايح مامي انتي؟ شيبس، بدك شيبس؟ رح نروح على حديقة الألعاب، okay؟ Chips. شيبس، بدك شيبس؟ Yes. Okay. Where are you going now? Soft play. Soft play? Yes. No. No, mommy. Where going? We going to big park. Park? Yes. Soft play. جين جيان، انتوا لوين رايحين؟ I don't. ها؟ يلا خلينا نجهز حالنا ونروح. Hi جان، لوين رايح مامي؟ Let's go. يلا مشي. هاي البنات راحوا عم يركضوا على السيارة، الجو اليوم كتير حلو، رح ناخذهم على حديقة الألعاب. جيان، ويا ريت ما وصلنا، لا في مكان الواحد يتحرك. جيان، مامي شوفي وين بدنا نروح، شوفي العالم كل هدول بالدور مشان يلعبوا. يا مامي خلينا نرجع على البيت احسن شيء لانه لبكره ما رح يصلنا الدور. جين، هلا رح نشتري لهم الايس كريم وبعدين رح نشوف اذا رح نقدر ناخذهم على الالعاب او لا. هون التوأم اشتروا الايس كريم. يلا مامي تعالوا خلي ياكلوا، وبعدين رح نروح رح نشوف نجرب حظنا اذا رح نقدر نفوت على الالعاب اليوم او لا. مامي شوفي ال queue، وين رح نروح ماما؟ ما بنقدر. جيان، nice. جان، جان، rainbow، rainbow يا ايه. واخيرا فتنا بعد معاناة ساعة كاملة من الانتظار، دخلنا. هون رح نبلش، هاي اول لعبة، هاي المرجوحة اللي رح تلف هلا. جين، ثاني لعبة. ماما خلينا نروح لعند البابا. جيان، جين، come on here مامي. جين، وشوفوا هذيك اللعبة. Is high مامي، رح تقدروا تلعبوا؟ كثير عالية. اللعبة الثالثة. جيان فوق، جيان، وهاي جين. واحدة ركبت بالباص وواحدة بالسيارة. جيان، اللعبة الثالثة. جان، جيان فوق. جان، وهلا رح تيجي. اللون pink. هلا هون جان رح نلعب. هلا صار دور القطار وهنيك جين جيان، وجيان زعلانة ما بدها تلعب، ما بعرف ليش ما عجبها. جين.